بسم الله. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس. جبت لكم اليوم وصفة العصبان، وصفة تقليدية وهرانية جزائرية قديمة بزاف، ان شاء الله تعجبكم بطريقتي سهلة جدا. نقبضوا البصلة مع الدوارة ونرحوهم بشوية بشوية في الاشوار تاعنا، اي اشوار يكون عندك رحي بها. ها راني نرحي، ها يلا رحيتها حتى كملت بهذه الطريقة. نزيد البصله، درت تقريبا جوج بصلات مع الدواره تاعي على حسب الحجم تاع الدواره تاع كيلو، 2 كيلو، كيلو ورطل. هنا درت توم وقزبر ومعدنوس، زدت رحيتهم معاهم. درت الطوماطيس هنايا مصبره، زدتها مع الكمية تاعي، وزدت كمية تاع الروز، انا جاتني كاس، ودرت التوابل من بعد نكتبهم لكم، والملح الكمية المناسبة على حساب الحجم تاعك. وهنا زدت اللحم المرحي كفته، يعطيها بنه، هو مش ضروري بصح يعطيها بنه لاباس بها، يعطيها لك والله لا تحسبي كاشير ولا حاجة راكي تاكلي فيها، حاجة شابه كاع. سيها وان شاء الله تعجبكم. وديت الكرشه اللي كنت غسلتها ونظفتها مليح مليح وكرطتها هاكا، وجبت ال cure-dent، ما نضلو لا نخيطو لا نجبدو الخيط واليبرة ونقعدو بالسوايع ندخلو في هذيك اليبرة تما، شوية صعيبة تولي تزلج ما تشدش. ايا وديري les cure-dents تاعك. شو ولا غلطت هنا، normalement الكمية الحرشه، الكرشه الحرشه من برا والطريه من الداخل هاكا. هنا غلطت غير زعما كملت وريتكم كيش تلصقوه صاي، بصح هنا هذه غلطه. من بعد عاودت هاني هنا عاودتها وعمرت الحشو تاعي اللي صنعته في وسط الكرشه. وبالخف تتصنع. كنت انا نظفت الدواره في نهار واحد اخر، ونهار واحد اخر وجدتها، ونهار واحد اخر عاد خدمتها، ماشي كلشي في نهار واحد باش ما تجيكش الدعوة صعيبة. ما ديروش كلشي في رحبه باش تجي الخدمة سهلة. نهار نطفو الدواره ونهار وعمرت هنا الكرشاشه، ولا ما تعمروهاش كاع باش ما تطرطق لكمش في الطياب، تخلو جهة فارغة خاطرش الحمص غادي يتنفخ والكرشه غادي بروحها تتقلص في الطياب، تنقص من الحجم تاعها يصغار. تسمى دائما يليق نخلو بلاصة فارغة. ما تنسوش ال j'aime والاشتراك وتعاونوني في القناة باش ان شاء الله تطلع. déjà هادي شحال ما درتش فيديو، رمضان والشقا والاخر ما كناش قاعدين الحمد لله. هاني انا عمرتهم وكملت هنا. وبعد رحت درت la sauce تاع اللي غادي طيب فيها. درت جوج حبات طومه بصل والحمص، كمية قليله كانت عندي هي normalement اكثر من هاك. درت طماطم مصبره، وهذه الكرشه اللي كانت عندي زيادة قصصتها وزدتها هنا، ما نرميهاش كلشي ما نستعمله. التوابل نفسهم اللي درتهم في وسط الاخر درتهم في هنايا في المرق، شاوله بكمية قليله ماشي كيما الكمية الاولى خاطرش غادي déjà هادو يطلقوا ال goût تاعهم. من تقلات لي مليح مليح la sauce زدت الكرشات معاهم، العصبانات ماشي الكرشات. من دروك خليتهم يشو كي يطلقوا الماء، يطلقوا الماء يزيدوا لك la sauce. زدت هنا على بها الماء ما يدارش في الاول باش ما تكتريش الماء بزاف. ها هما تنفخوا وتزيروا، بين تزيروا تعاودي تقعدي تتقبي فيهم بال cure-dent، تقبيهم مليح مليح باش la sauce تدخل وهما يخرجوا الهواء تاعهم. هنا ça y est تزيروا طابوا الحمد لله. نزيدوا لهم درك الماء حامي، تقلاو مليح مليح، نزيدوا لهم الماء حامي، ما تزيدوش الماء بارد باش ما يسماطلكمش كاع هذيك التقليه اللي كنتو ديروها تروح على باطل. ديروا niveau معاه هاكا. هكا، وزدت طرافي بطاطا خاطش كان عندي الحمص قليل، هي زدت البطاطا. نجمو ما ديروش البطاطا، غير اللي عندها الاطفال ولا ما يبغوش ياكلوا لها عصبان ولا تزيد لهم شوية بطاطا. ودرت قزبر، لازم القزبر. ومن بعد تخليها طيب مليح مليح، ومن بعد عاد تغلقي عليها الكوكوط نص ساعة وتكون ان شاء الله جاهزة. هاي راه جاهزة. هنا ما قدمتهاش، غير وريتكم كيش خرجت لي، كنت عادة مازال ما قدمتهاش. هاي لا تجيكي الكاشير، تطرى طرية وبنينه، فيها واحد الذوق علامة. ما تنسوش ال j'aime والاشتراك ودعوة خير و commentaire غير قليبات ومعليش. والسلام عليكم.